Le quiz. تخممش برشا، جاوبني فيسع في كلمه. شكون تعتبر اليوم احسن لاعب تونسي؟ احسن لاعب تونسي تو؟ اي، اليوم. بن رمضان. احسن لاعب في تاريخ تونس؟ اللي خلط عليهم راه. اللي خلط عليهم، اي. يوسف المساكني. شكون احسن مدرب تونسي؟ فسر لي، فما احسن مدرب تونسي. ايراني ولا اليوم. ايراني entraînement نحكي. اليوم، اي. entraînement. شنو تحبوا اخر ما يعني يغني لا ايراني. فما برجولي، فما الاسعد الدريدي والمنتصر الوحيشي. الزوز. احسن مدرب دربت عنده؟ احسن مدرب دربت عند الاسعد انت؟ اي. وين؟ في صفاقس. في صفاقس، اي. entraîneur غول على فكره، entraîneur نحكي لك، entraîneur معناها ايراني بغول. خدمه. à côté والله ما عندي به حتى علاقه. باهي، احسن مدرب دربت عنده؟ احسن مدرب شكري سلامه. احسن مدرب في تاريخ تونس تعتبر؟ سي نبيل. الكوكي نبيل شكون؟ معلول. نبيل معلول. احسن مدرب لباه. شكون اقرب لاعب ليك؟ برشا اقرب، عندنا برشا برشا. رغم اللي قلت لي، لحظه، رغم اللي نبيل معلول قلت لي ما لعبكش الماتش هذاك، معناتها. ليه نحكي تو قلت لي احسن entraîneur، راني انا صريح. موضوعي معناها. معناها يعرف يراني ويعرف يدخل في مخ ال joueur، فهمت، وربي معاه. باهي، اقرب لاعب ليك؟ فهمي معواني. فهمي المعواني. شكون اقوى جمهور؟ تعرفوا صح فهمي معواني؟ bien sûr. هكا تو متلوي يلعب تو؟ يلعب معي في بيجا. كان عملوه في متلوي. اي، صارت له تو blessure، وان شاء الله ربي معاه. هذا اقرب لاعب ليك. باهي، اقوى جمهور؟ Club Africain. احسن بونتو ماركيتو؟ احسن بونتو ماركيتو، احسن بونتو ماركيتو، احسن بونتو ماركيتو، يمكن الناس الكل يقولوا ديربي، ما مش ديربي، خاطر هذاك معاه عادي. بونتو بلاصة. عادي جدا هذاك بونتو ال Club مع صفاقس، contre صفاقس. كيفاه البونتو؟ Centrage من جابو، هزيتها بمعلول وشطها باليسار. باهي، اكبر شهرية خذيتها قداش؟ 30 مليون. اقل شهرية؟ مليون و200 في سيوتي، 100000. 100000. ملاعبي خدام برشا؟ برشا برشا برشا. واحد واحد يخدم. والله برشا باش واحد. اول واحد جا لبالك؟ اول واحد جا لبالي اسامة الحدادي. ملاعبي تو بالعكس كركار، ما يحبش l'entraînement، يتقلق من ال physique وكذا الجو هذاك. اما ملاعبي كبير. اي، مش مشكل. ملاعبي برشا راه. ديما الملاعبين الكبار يبداو كركار. مش يتقلق، مش كركار، مش كركار. هو كيكا، فهمتني، اما في هو تيجي بالعيد مش كركار راه. انا نقول لك ملاعبي كبير برشا، اما ما يحبش هكا الجري برشا، يشوف فيه معناها حاجة عنده هو حكاية فارغه، فهمت. هدف تمنيت لو كان انت سجلته مراد ما كان ملاعبي اخر؟ بوتو تيجاني، ال coup franc هذيك. دربي. شكون القدوة نتاعك؟ فين؟ في الدنيا. خويا. احسن لاعب في العالم؟ احسن لاعب ميسي. احسن مدرب؟ في العالم؟ اي. انا نحب الهبلة مورينو. انت جاي خممت قلت زعما شنو باش تسالني؟ كانت هذه le quiz، ال rubrique الثانية.